السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الجولة تاعنا deuxième partie تاعنا تاع اليوم الخميس، حنا هنا في الكدية، البلاصة تاع يقولوا لها تاع رجال الكدية هذيك تاع بكري، تاع المحافر. فيديو تاعنا تاع الشيشوان هذا مازالت شوية ما بردش الحال، هي 4 هي 5، مازالت شوية القايله. تما هذا راح يكون ان شاء الله فيلم السهرة، ما نعرف مع الانترنت ما نباليش على قد ساعة راح يوصل، اصلي حنا نصوروه ونبعثوه ان شاء الله. واش نوري و deuxième partie تاعنا كالعادة نهزو طرف من كل quartier ان شاء الله، كل مرة في بلاصة. voilà ال quartier الاولى وفض déjà. L'équipe جبنا المكتوب حنا هنا من la poste تاع la colonne. اليوم البلاد غاشي كبير، اليوم غاشي كبير مع شوية سخانه. Alors جهة سانكلو، جهة البحر. الدريج باكي جبنا المكتوب نصورو شوية جهة سانكلو aussi، mais malgré البلاصة هذيك كثرت منها شوية، mais ديما تبقى عندها واحد ال charme البلاصة هذيك. Voilà l'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا خارجين من l'arrêt كومبيتا، قلت l'arrêt كومبيتا، برمة الغاز، موالف l'arrêt كومبيتا، برمة الغاز. حنا دركا مدينة l'Orangerie، الطريق اللي في النص هادي مدينة l'Orangerie وبرمة الغاز. شفتي غلطت امبارح هادشي، normalement ما نعديش عليها الطريقة هادية تاع المارينيون، parce que فيها شوية les travaux، فيها شوية الدنيا راهي مفرينيه شوية. هادشي نعدي والو تاع الرشراش، انا ياسر ما عديناش عليه. donc نشوفو نسمعو شوية كاش ما كاين الاخبار. فاتوا الاخبار، هي 4:10، كاينش الاخبار. هنا وين centre commercial مارينيون. عامل travaux اللي كنت حاب نيفيتيه، apparemment يتعقب هكا لاباس. اخبار ما كانش كاين. كاين البالون. شوف طريق تاع الحطاب ما حبوش، ما زالت ما تخدمتش لدركا، ما جابها بصح راه ما جابها vitesse كبيرة، راهم في 4 شهور درك ما جابها sorry vitesse incroyable. كتر خيرهم. منا خرجنا على ال marché تاع الحطاب، راك تشوفوا في البلاد كيف غاشي من بعيد، العباد راهم سايحين، غاشي راهو سايح في بعضها. Voilà l'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في حجر الديس، voilà مع الخدمة. حجر الديس عندنا ياسر ما صورناهاش، انا جينا اليوم الوقت تاع المغارب هذا، normalement l'image تكون متعة. تشوفوا la radio برك نتونسو بها شوية. Quelqu'un peut venir et prendre prendre un échantillon, le mettre chez بلاد عنابة الرسي. الطريق normalement نعديو اول بلاصة نعديو على واد النيل، يجي على la droite la passerelle هذيك. عندنا واد النيل، هذه كاملة واد النيل. هذه la passerelle تاع خرازة، خرازة على gauche. la passerelle تاع الشابيه، الشابيه normalement على gauche كيف كيف. Passerelle تاع station تاع les bus entre ولاية من ولايات اللي كانت بكري في سيدي ابراهيم، هذيك خرجوها ولات هنا على gauche. وصلنا لل barrage تاع سيدي عاشور. La bretelle à droite تديك للبوني، حنا نكملو direct نهبطو لسيدي ابراهيم، rond-point تاع سيدي ابراهيم. هادي كاع بالك. بابا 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 الكماين البقر. بالبقر السيد صدم في l'autoroute يا خويا. Voilà l'équipe، هنا وصلنا بين سيدي ابراهيم. Normalement نكملو الفيديو تاعنا هنا، قاريو لهنيه، نبداو نديرو له نلصقو الحكاية في بعضها ونبعدوه ان شاء الله باش يبدا يوصل، parce que كون يطيح الليل الحانوت تاع الانترنت تاعنا راه يقفل. 5 قدا درك 6، الانترنت تقفل على 7:30، 7:30 يقفلوا الحانوت ويروحوا جماعة الانترنت. و l'équipe نقول لكم تصبحوا على خير، تلاقاو غدوه ان شاء الله. السلام عليكم.